Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. اليوم غادي نخدموا la boîte à merveille. Donc هاد la vidéo هادي on va essayer de travailler les chapitres de la boîte à merveille un par un, chapitre par chapitre باش نفهموا les détails de l'histoire. غادي نبداو le premier chapitre qui est très important. هو parmi les chapitres les plus importants. علاش حيت فيه بزاف ديال les détails, بزاف ديال les informations على l'histoire. انا كنسميه le chapitre de la description parce que c'est un chapitre introductif اللي فيه بزاف ديال la description. فيه بزاف ديال الوصف. غادي نلقاو وصف ديال لا بوات ا ميرفي، وصف ديال سيدي محمد، وصف ديال لا ميزون فين ساكن، لا رو فين ساكن، لي فوازان، لي بيرسوناج. غادي يهضر لنا حتى على المسيد، على الفقيه، لو بان مور. دونك كاينين بوكو دو ديسكريبسيون dans ce premier chapitre. C'est un chapitre de base. ضروري نقراوه، ضروري نكونوا عارفينه وعارفين لي انفورماسيون لي ديتاي اللي فيه باش نقدروا نفهموا لو ريست دو ليستوار. dans ce chapitre اول حاجه كيبدا بها سيدي محمد c'est la solitude. donc دائما il parle de sa solitude parce que c'est un petit garçon solitaire، واحد الوليد اللي وحيد بزاف. Il n'a pas d'amis, ses seuls amis, الأصدقاء الوحيدين ديالو هما les objets hétéroclites de la boîte à merveille. Donc الأصدقاء ديالو هما دوك الحويجات، دوك les petits jouets, les petits objets, les cabochons de verre اللي عنده في la boîte à merveille. À chaque fois كيحل هذيك la boîte à merveille كيدخل dans son monde imaginaire، كيدخل في هذاك العالم الخيالي ديالو وكيبقى يتخيل أن هذوك les objets ils vont se transformer، كيوليو des personnages, des héros fantastiques. مثلا كيتخيل أن les objets غادي يوليو un palais قصر، ولا غادي يوليو un prince, une princesse, un chevalier, des choses comme ça. donc la première des choses اللي كنبداو بها هي la boîte à merveille. عقلوا على واحد القضيه. L'histoire commence avec la boîte à merveille et se termine avec la boîte à merveille. أول حاجة كنبداو بها سيدي محمد va ouvrir sa boîte، وآخر حاجة غنشوفوها في le chapitre 12 à la fin de l'histoire c'est que سيدي محمد va ouvrir sa boîte باش يلعب بهذوك les objets hétéroclites ديالو. donc هذه c'est la première des choses. سيدي محمد est un petit garçon solitaire qui n'a pas d'amis, qui joue avec ses objets, avec les objets de la boîte à merveille. la deuxième chose اللي غادي يدير سيدي محمد في هذا le chapitre هذا le chapitre d'introduction. Il va nous décrire la maison. غادي يعطينا la description de la maison فين ساكن اللي هي دار الشوافة، معروفة في هذيك الحومة، معروفة في لافيل بدار الشوافة. pourquoi parce que ساكنة معاهم une voyante، ساكنة معاهم واحد الشوافة في لو ريد شوسي. هاد الشوافة هادي سي لا لوكاتير برينسيبال. فاش كنقولوا لا لوكاتير برينسيبال هي اللي كاريه ديك الدار كاملة. دونك هي كارياها من عند اون بيرسون اي او ميم طون كاريه دوك لي شامبر لدوطخ بيرسون. دونك غادي تجيكم هاد القضية شوية بيزار، ولكن في هذيك ليبوك سي نورمال ان الناس كيسكنوا كاملين في دار وحده وكل واحد فيهم كيكري اون شامبر. شاك فامي كتعيش في اون شامبر ولا كتكري دو شامبر. كتكون هذيك لا ميزون سي كوم اون ميزون فاميليال اللي عايشين فيها بلوزيور فامي او ميم طون، بحال شي عماره غير هي ماشي عماره، دار مقسمه لبلوزيور شامبر. دونك هذيك لا ميزون معروفه بلا فويونت كتسمى دار شوافه، شوافه كنزه. اي لابيت او ريد شوسي. هنا فين سيدي محمد غادي يعطينا واحد لا ديسكريبسيون ديال لا ميزون وشكون هما السكان ديال لا ميزون، شكون هما لي فوازان ديالو. Donc au rez-de-chaussée السفلي ساكنه شوافه كنزه. Au premier étage la maison est composée de 2 étages. Au premier étage غادي نلقاو دريس العواد، sa femme رحمه et leur fille زينب. هادو une seule famille ساكنه dans le premier étage. دريس العواد، sa femme رحمه et leur fille زينب au premier étage. زينب a 7 ans. C'est une fille qui est âgée de 7 ans. Elle a 1 an de plus que سيدي محمد. donc كبر من سيدي محمد بعام واحد. au deuxième étage هنا فين غادي يتقسم لينا ليطاج على جوج. غادي يكونوا عندنا 2 chambres. une chambre ساكنه فيها فاطمه بزيويه et son mari علال لو جاردينيي، لو ميتي ديالو الخدمه ديالو جاردينيي. ولا deuxième chambre هي فين ساكنه لا فامي دو سيدي محمد. donc avec son père مولاي عبد السلام et sa maman لاله زبيده. donc vous avez compris. دابا عندكم واحد عندكم واحد ليماج ديال لا ميزون. انا جو بريفير انكم ترسموا لا ميزون dans une feuille في الدار. essayez de dessiner une maison avec le rez-de-chaussée, le premier étage, le deuxième étage. pourquoi parce que حنا عندنا واحد لا ميموار كي فيزوال، يعني كنعقلوا على الحاجه الا كانت مرسومه على لي ديسان لي زيماج. الا شفنا هذيك لا ميزون مرسومه قدامنا غادي نعقلوا على ان لو دوزيام ايتاج مفرق على جوج، لو بروميير ايتاج فيه اون سول فامي، لو ريد-شوسي فيه كنزه لا فويونت. الا بقينا كنقولوا غير بحال هكا او بروميير ايتاج ابيت دريس العواد، او دوزيام ايتاج ابيت فاطمه بزيويه، غادي تجينا واحد شويه صعيبه في لا ميموريزاسيون في الحفظ. ولكن الا رسمنا لا ميزون اون فا لا ميموريزي فيزويلمون، يعني غادي نعقلوا عليها غير من هذيك ليماج من ديك الدار اللي رسمنا. ندوزو دابا نكملوا لا ديسكريبسيون ديالنا. دونك سيدي محمد عطانا لا ديسكريبسيون دو لا ميزون.
la description des locataires, il a cité les voisins كاملين وهنا غادي يبدا يهضر لنا على la voyante خصوصا على شوافة لاله كنزة. il va parler des rites et des rituels de la voyante. شنو هما لي ريت؟ هما دوك العادات ديك لا روتين اللي كدير لا فويونت طول لي جور. عندها واحد لا روتين سبيسيال ديال البخور ديال الطقوس ديالها ديال داكشي اللي كدير هي ديال الشعوذه، وغادي يبقى يعاود لينا على دوك لي ريتويل ديالها لي سواري اللي كدير لي سيريموني ديال القناوه لي فيت كيل في بور ساتيسفير هادوك لي زيسبري اللي خدامين معاها ولي زيسبري اللي عايشين معاها. دونك هاد لا بارتي هادي اللي تري امبورطونط حيت هاد لا بارتي كتبين لينا لا سوبرستيسيون في الثقافه المغربيه، كتبين لنا لا سوبرستيسيون دوك المعتقدات والخرافات اللي كاينين في الثقافه المغربيه. وهذا سي ان تيم دومينون دون ليستوار. هذا لو تيم هذا واحد الموضوع اللي هو طاغي في القصه ويقدر يتحط لنا في لا برودكسيون اكريت. بور لي جون اللي باغيين يعرفوا، بور تو لي زيليف اللي باغيين يعرفوا شنو هما لي تيم امبورطون، المواضيع اللي تقدر تحط ليهم على برودكسيون اكريت ديال لا بواط ا ميرفي، كنصحكم تمشيو تشوفوا لي دو فيديو اللي دارت. كاينين دو فيديو سميتهم لي تيم دو لا بواط ا ميرفي، كاينه بارتي 1 وكاينه بارتي 2. قسمت لكم لا فيديو باش ما تجيكمش طويله بزاف باسكو شاك فيديو فيها تقريبا 10 مينوت. دونك كاينه لا بارتي 1 لا بارتي 2. الا بغيتو تفرجوا فيها غادي تشوفوا تو لي سوجي امبورطون، لي سوجي اللي كاين احتمال كبير باش يتحطوا في ليكزامان ريجيونال الا اختاريتو لا بواط ا ميرفي كوم رومون à l'examen régional. Donc دابا غادي ندوزو سالينا مع لي ريتويل ديال الشوافه. غادي ندوزو لون اوتر بارتي اللي حتى هي هضر عليها سيدي محمد، سي ليكسبيريونس شوكونت ولا تروماتيزونت دو بان مور. هنا سيدي محمد غادي يدخل لواحد لو سوفينير عنده ملي كان صغير كونت il avait 6 ans، لو سوفينير دو سا مامون اللي كتديه للحمام. دونك بور لوي بور سيدي محمد هادي سي اون اكسبيريونس تروماتيزونت، سي اون اكسبيريونس شوكونت. علاش شوكونت؟ باسكو سيدي محمد ديتيست لو بان مور، ما كيحملش الحمام، il déteste le bain mort. Alors attention، mort ما كنكتبوهاش بحال الموت، ما كنكتبوش M O R T. le bain mort كيتكتب M A U R E. faites attention حيت بزاف ديال الناس كيكتبوا لو بان مور بحال الموت بحال المور alors que c'est faux. لو بان مور كيخصها تكتب بالطريقه ديالها ام ا يو ار او. دونك هنا سيدي محمد كيعاودنا على ليكسبيريونس ديالو في لو بان مور، غادي يعاودنا دي بوتيت زانيكدوت، سيتادير شنو كيطرا في الحمام، كيفاش لا مامون ديالو كتبقى كتعاود لي فام لي كوميراج لي بلاغ ديك الهضره ديال العيالات في الحمام. غادي يعاود لينا سو كي لا مونجي ا سا سورتي دو بان مور، بزاف ديال لي بوتي ديتاي اللي ما غنقدروش نذكروا دابا في لا فيديو باسكو سي ان ريزومي. اون فا ايسيي دو كوندونسي لي انفورماسيون باش لا فيديو ما تكونش طويله بزاف. Après nous avoir parlé de son expérience au bain mort qu'il déteste, Sidi Mohamed va nous reparler des objets hétéroclites de la boîte à merveilles. Et ensuite, Radi jbedna واحد l'événement مهم بزاف. Il va nous parler d'un événement qui va marquer l'histoire, اللي هو la dispute entre Rahma et Lalla Zoubida à propos du jour de lessive. Donc كما كتعرفوا هما كلهم ساكنين dans une seule maison، عندهم سطح واحد، عندهم بلاصه واحده فين كيصبنوا ودايرين نوبه. Chaque femme à son tour, à son jour de lessive. مثلا انا غادي نصبن لوندي، اون اوتر فام غتصبن ماردي، لا ترويزيام فوازين غادي تصبن ميركودي، كل وحده ا سون تور دو رول. دونك هنايا سيتي لو تور دو لالا زبيده، مي مالوغوزمون لالا رحمه ا ديسيدي de faire sa lessive le jour de Lalla Zoubida. وهنايا بدا كينوض صداع. elles se sont disputées deux fois. donc elles se sont disputées دابزو لو ماتان فاش كانوا غير بوحدهم، كانوا غير لي فام في الدار، وعاوتاني في الليل فاش رجعوا لي زوم على ميزون، باسكو لي زوم الرجال ديال الدار كيبقاو غابرين توت لا جورني، كيبقاو غابرين توت لا جورني، كيبقاو خدامين ما كيرجعوا حتى الليل. فاش كيرجعوا في الليل كيبداو لي فام ديالهم كيعاودوا لهم اشنو طرا بوندون لا جورني. donc quand les hommes sont revenus le soir، لالا زبيده بدات كتعاود لراجلها est-ce que tu as vu ce que Rahma m'a fait, elle m'a fait ça, elle m'a fait ça, elle a choisi de faire sa lessive le jour où moi je dois faire ma lessive, elle étale le linge sale de son mari à côté de mon linge. وهنا يبدا كينوض صداع سمعاتها رحمه. bien sûr elles ont commencé à se disputer، بداو كيتغاوتوا من الشراجم وبدات une autre dispute. donc il y avait la dispute du matin et il y avait la dispute du soir. bien sûr هادشي راه سيدي محمد هو اللي كيحكي لنا هادشي كامل. تخيلوا معايا ان بوتي غارسون دو 6 ans كيحضر كاع هاد المواقف هادو، كاع هاد الشجارات ولي ديسبوت. il doit être vraiment
traumatisée. Lélé Zoubida, pendant sa dispute avec Rahma, elle a commencé à l'insulter. Les vêtements de ton mari sont sales, moi je suis une descendante du prophète. Moi je suis une shrifa, je suis une descendante du prophète, alors que toi tu n'es personne. Donc Lélé Zoubida, elle a un fort caractère et elle a des croyances que c'est une shrifa, c'est une descendante du prophète, c'est-à-dire نازله من السلاله ديال الرسول عليه الصلاه والسلام. دونك هي كتامن انها descendante du prophète ومن العائله ديال الرسول. سي بور سا انها مربيه بزاف ومتخلقه بزاف وما تقدرش تطيح لهذاك المستوى ديال الرحمه. بيان سور لو شابيتر ديالنا غادي يسالي في هذا ليفينمون هذا، غادي يسالي avec cette dispute et on se retrouve dans la prochaine vidéo pour le deuxième chapitre.